السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في قناة شهيوات زينة. اليوم غنقدموا لكم رزيزه او رزه القاضي، كله كيقول لك كيفاش بقى، حتى هي من التحضيرات ديال العيد. هنا عندي كيلو ونص، وكل واحد على حسب الاستطاعة ديال الطحين. انا بالنسبة عندي كيلو ونص. هنا طحين رطب النوع الممتاز ديال الحلويات، من النوع الممتاز. كنحتاجوا ليه عندنا الملح حسب الذوق، كنحتاجوا له الماء بارد. عندنا هنا الماء بارد باش كنعجنوها، ماشي بالماء سخون. بسم الله. الماء ديال الروبيني. ديال الروبيني، الحال سخون ولا العجينة طرفين. العجينة خصها تبقى قاصحة شوية، ما تكونش. الطحين رطب تيبقى هنا. كنبقاو نزيدو بشوية باش ما ترخف لينا العجين، غير دقه دقه ما كنزيد. كندلكوها مزيان، هانتوما كتشوفوها قاصحة، كتبغي شوية ديال الدليك عا بالكف. هي دايرة زيزه كتبغي الدليك عا بالكف. كتدلك مزيان وكتخلط، هي بالماكينه هي باليد، كتبغي هي بالكف. العجينة الا كانت قاصحة كتعذب شوية في بدليك. كتجي شوية دايرة غير بالصبر، مولفين معاها. كتشوفوا معنا ها هي، انا دلكتها شوية، غنديرها في البلاستيكه بين ما نوجد لها بلاصة. من بعد ما عجناها ودرناها في البلاستيكه وترخفت لينا، انا دابا كنقطعوا هاد قياس واحد هكا باش يجيونا مقادين. نتوما كتشوفوا معاها. نتوما كتشوفوا العجينة شاده راسها. كندير معليش حريبلات بحال هكا. دابا غنغطيهم بالبلاستيكه ونخليهم يترخفوا. ملي قطعناهم كاملين درنا لهم شوية الدقيق باش ما يتلصقوش. درنا المساعدة بالدقيق، حنا نغطيو بالبلاستيكه نخليهم حتى يترخفوا وعاد نكملوا العمل. من بعد ما ترخفات قطعناها، حنا كنطلقوها بالمدلك، كنساعدوها بالطحين باش ما نديروش الزيت في الماكينة، كنساعدوها بالطحين باش ما تلصقش لينا. حنا غندوزوها في هاد كندوزوها هنا. الارقام كلها على حسب الماكينة، الارقام ديالها. كتشوفوا معانا هي رقيقه. دابا من بعد من هذا كندوزو كنعاودوها هنايا، كندوزوها في هادو. هانتوما كتشوفوا الخيوط ديالها هما هي. دابا غنديرو في البلاطو ديال الزيت باش نخليوها. ضروري هي كتخدم باليد، خصها تجبد شوية، واخا هكا ما يمكنش غنحبوا نديرو هكا غليظة. شحال ما خلينا هاد الوقت مزيان. خصها تجبد شوية تخدم. هانتوما كما كتشوفوا هنا البلاطو راه فيه الزيت بزاف باش الخيوطه كيبقاو مفرزين ما كتلصقش. غنخليها تقريبا حتى ساعتين 3 سوايع ماشي مشكل، كل ما خليتها كيزيدوا الخيوطه يتجبدوا كيرقاقوا. ندوزوها في هاد. الارقام على حساب كلهم ماكلينتو. هاي من بعد ما كتخرج هكا. نديرو غير دقيق، ما نخدموش بالزيت دابا. لا لا، كنديرو غير الدقيق، حيت الماكينة ما يمكنش يكون فيها الزيت، عاد الدقيق كنساعدو به، عاد نوليو من بعد حنا نخدمو بالزبده والزيت. هانتوما كتشوفوا الخيوط ديالنا خارجين مفكوكين، هانتوما كتشوفوا مفكوكين. دابا بالمساعده ديال الطحين عاد نديرو الزبدة والزيت. هانتوما كتشوفوا معنا. من بعد ما دوزناها في الماكينة، هانتوما كتشوفوا الخيوط معنا، ها هما. ها هي كتبغي شوية الخدمة، واخا الماكينة كتبغي شوية تجبدها باليد هكا. هانتوما كتشوفوا معنا، ها هي كتبغي شوية الخدمة. طبعا كنساعدو بالزبده والزيت. كنلويو وكندهنو بشوية بالزبده والزيت باش ما تديرش. هانتوما كتشوفوا معانا حنا كنلويو حنا كندهنو، راه ماشي من الماكينة لوينه ولا بدا ما تخدم شوية باش تلقي الخيوطه كيتجبدوا مزيان ويجيو رقاق. ولا بدا ما كتخدم باش هانتوما كتشوفوا كنحاولوا نجبدوها هكا، كنحاولوا نجبدوها هكا وتمشي مقاده الخيوط بحال هكا. كنساعدوها بشوية الزبدة، كنلويو حنا كنديرو الزبدة. حنا كنلويوها حنا كنديرو لها شوية الزبدة باش كنساعدوها باش ما تفتلش لينا. كنهاك حنا كنلويو حنا كنساعدو وكنجبدو، حيت واخا الماكينة خصها الخدمة، خصها تخدم. حنا كنلويو حنا كنجبدو. هانتوما كتشوفوا معنا، نزيدوكم وحيده، ها هي. كنلويو على 3 ديال الصباع وحنا كنلويو وحنا كنجبدو. كنلويو وحنا كنجبدوها باش ما هانتوما كتشوفوا الخيوط مفكوكين. حنا كنلويو على صباعنا وحنا كنجبدوها هكا باش ترقق. في نفس الوقت كنلويو وفي نفس الوقت كنجبدوها كنخدموها. كنديو عاوتاني هذا هكا، كنزيدو معكم هاد الوحيدة عاوتاني هكا. هانتوما كتشوفوا بالمساعده ديال الزيت وحنا كنلويو حنا انت كتلوي وكتجبدي. عاوتاني كنردو هذا هكا. ايوا هكذا كنستمروا حتى كنساليو. بعد ما سالينا ها حنايا كنخبزو. هانتوما كتشوفوا ما كنضغطوش ديال الخدمة، هانتوما كما كتشوفوا راه ما كنضغطوش على بزاف، كتبقى. شوفي، هانتوما كتشوفوا، حنا ما كنرقوش مزيان، غير شويه، ترققش بزاف باش تجي محكوكه. غير شوية كنقرصو، ما كنرقوهاش، نخليوها شوية غليظه، ما تكونش غليظة ما تكونش رقيقه، بين وبين. هانتوما انا درتها في المقله الثقيله. هانتوما كتشوفوا حنا كنقلبوهم. كنرشو شوية، غير بشوية، غير رشه شوية خفيفه، ماشي كنرشوها غير خفيفة باش انا بالنسبة لي المقله عندي ثقيله، تتهز ليا هكا. هانتوما كتشوفوا ها هما تحمروا معانا، هانتوما كتشوفوا ها هي. تكون العافية ناقصه. من بعد ما كتدير المقله كتنقصي العافيه. انا جاتني سخونه، هانتوما كتشوفوا معنا الخيوط ديالها، ها هي. انا جاتني سخونة ما قديتش. هانتوما كتشوفوا معنا. ملي كتسخن المقله كتنقصو وكتخليو يطيب على عافية مهيله باش يدخلوا الطياب ويجيو محمرين ويطيبوا حتى من الداخل. هذا هو الشكل ديالها النهائي، هانتوما كتشوفوها، ها هي الخويطات ديالها معانا. الا بغيتو تحتفظوا فيها بالمجمد، اما تجبدوها وتبوخوها، اما ديروها تدخلوها ديروها في طاوه وتدخلوها للفرن تسخن. هذا الشكل ديالهم النهائي. خلينا لكم هاد الوحيدات باش تشوفوهم معانا، ها اللون ديالهم هانتوما كتشوفوا معانا. وكنتمناوكم تدعمونا وتشاركوا معنا في قناة شهيوات زينة وتشوفوا منا الجديد. عواشر مباركة.